الحداثة والديمقراطية بسوريا، نرحب بكم جميعا ونشكر حضوركم وتلبيتكم لدعوتنا بمناسبة اليوم العالمي للمرأة، وكل عام وأنتن بألف خير. المرأة العربية نحن من الزمنيات كان في لنا دور، اشتغلنا، قدمنا، عملنا، بس كان في عنا حصر. احنا كنساء عربيات كان في عنا شيء اسمه عادات وتقاليد، وفي عنا شيء انه ما بيصير، او في عنا شيء اسمه العيب. احنا كنساء عربيات على طول كان عملنا مختصر، شغلنا مختصر، حتى اذا بدنا نحكي ونناقش كان مختصر. المساواة كاملة. لا هلا صار في شوي انه انا طالب حقوقي، الي صوت احكي، الي شيء انا بدي افرضه، انا الي حق اني انا اروح لحالي. ليش الخوف؟ من ايش بدك تخاف؟ اعطيني حريتي وانا رح امشي هيك. اليوم صرنا لا، هلا رح عم نروح، نحن عم نجي، نحن عم نناقش، شاركنا، صرنا بجميع المؤسسات تقريبا، طالعنا المرأة بالاخص الريفية من القوقعة اللي هي موجودة فيها. من كابوس قصف بيته يتأمل أمه في الخيمة، تمسح بطرف شالها الأيمن دمع عينها اليسرى، يقول بعجز رجل تسعيني: أمي الحرب قسمت ظهري. سيغادر الذعر عيون الأطفال، ستدير ظهرها وتمشي الحرب التي أخذتك مني بغدر رجل طعن أنثاه 44 مرة. العادلة.